السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله ويلقاكم في احسن الاحوال. المهم نبداو الفيديو. هنايا كنا يلاه مشينا لل petrol station وكنا غنشدو الطريق للايكيا. يلاه تحولنا لمانشستر وبغينا نقادو هكا الدار. بغينا ناخدو افكار على الكوزينة وكيفاش نقادوها والالوان اللي ندخلو فيها وداكشي. قلنا نمشيو لايكيا ناخدو افكار ونشوفو كيفاش، نشوفو الالوان اللي كاينه زعما اللي خارجه، زعما على خارجه الموضة وداكشي. المهم هنايا الطريق كلها كنت كنصور الطريق وداكشي على ما نوصلوا لايكيا ان شاء الله ونوريكم كلشي ان شاء الله باذن الله. نخليكم مع الفيديو دابا ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. هنا البنات كنا وصلنا لايكيا. هنايا كنا في ال parking. تمشينا غير واحد شوية على رجلينا هكا، المهم شوية على رجلينا تمشينا و باش وصلنا للدخله ديال ايكيا. المهم كانت هاد النهار خاوية، ما كانش فيها بزاف ديال الناس، ما كانتش عامرة. normalement كتكون عامرة بزاف، هاد النهار كانت خاوية، ما كانش فيها الناس بزاف. المهم هادي الدخلة تقدري تاخدي، زعما تقدري تاخدي ال lift l'ascenseur ولا تمشي في الدروج. يعني ما عندي baby صغير، so خدينا ال lift باش نهبطوا الايكيا لداخل. المهم نخليكم مع الفيديو دابا ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. Wow. هنايا البنات نوريكم هكا الشكيلات ديال الكوزينات و شوفوا معايا. المهم خليوا لي رايكم في les commentaires، اين وحده عجباتكم واين style عجبكم. انا عجبني صراحة اللون ديال هادي في الازرق، ولكن كاينين الوان وحدين اخرين وستيلات وحدين اخرين، شوفوهم ان شاء الله في هذا الفيديو. المهم على حسب كل واحد وذوقه وصافي. انا مشيت خديت غير هكا idea وصافي. كاينين بزاف صراحة، داكشي صراحة زوين، زعما الواحد اللي بغى ياخذ هكا افكار كيفاش ينسق الالوان، وكيفاش زعما يناسق بين الحاجات، يمشي لهكا الايكيا وياخذ الافكار من تماك. بغيتي تصاوبي زعما دارك على حقه والطريقة. المهم نخليكم تشوفوا زعما الكوزينات الاخرين. المهم في الاول كانوا حاطين غير واحد جوج، من بعد تا كتمشي واحد شوية عاد كتلقاي حاطين الكوزينات الاخرين. صراحة كاين بزاف ديال الاختيارات وكاين شلا حاجات زعما ما يتشاف. انا كان صراحة كنفضل حاجة مثلا الكوزينة ما كتعجبنيش تكون مثلا. بحال هكا مثلا في الابيض ولا شي حاجه. كيعجبني الالوان اللي غامقه، كيعجبنيش الالوان الفاتحة في الكوزينه. المهم حتى نتوما هكا تفرجوا تقدروا تاخذوا افكار. ما عرفتش تقدر تعجبكم زعما شي حاجة ولا تكونوا هكا كتصايبوا حتى نتوما باغيين تقادوا كوزينه، تاخذوا هكا افكار من الفيديو ان شاء الله. المهم البنات انا راه ما مولفاش كنهضر في فيديوهات، وقيلا يلاه هضرت في فيديو اللي قبل هذا وصافي. وما كنعرفش شنو نقول. المهم عطوني افكاركم وعطوني قولوا لي شنو نقدر نصور لكم. لا بغيتو مثلا تعرفوا عليا شي حاجة، بغيتو اسئلة اجوبه، فيديو فيه اسئلة واجوبه، خليو لي لتحت في les commentaires. وعلاش لا نديرو فيديو ان شاء الله ونديرو فيه اسئلة واجوبه ولا المهم عطوني اقتراحاتكم. انا مازال ما عنديش زعما هكا افكار شنو نصور وديك الشيء، مازال ما لقيتش زعما ال concept اللي نبقى نمشي به، ولكن ان شاء الله نحاول نصور ان شاء الله. مازال واحد الفيديو جاي ان شاء الله، ما عرفتش امتى ننزلو حيت يلا بديت كنصور فيه، ديال كيفاش نبدل داري من كيفاش راها دابا لشي حاجة جديدة ان شاء الله وشي حاجة زوينة. المهم انا بقيت غير كنصور اللي جات قدامي كنصورها. هاد living room هادي عجباتني الصراحه، عجبني ال décoration ديالها والالوان اللي داخلين فيها. صراحة في الدار كتعجبني الدار اللي تكون بصح الدار كتكون مضويه، يعني يكون فيها هكا الضو داخل من السراجم وداكشي، ولكن الاثاث وداكشي، الاثاث يكون مثلا يكون غامق في الوان غامقه، كيعطي واحد الدفء في الدار، كيعطي واحد le charme للدار ديالك. هنايا كنت غير كنصور صراحة هاد الخزنات هادو عجبوني زوينين صراحة، هكا كيجيو في الدار وداكشي اللي عنده l'espace وكيبغي مثلا يعمرو داكشي صراحة زوينين. وكل واحد وذوقو، كل واحد وكيفاش كيشوف الحاجات، يعني كنختلفوا في الاذواق. وانايا بقيت غير كنصور وصافي، بغيت نوريكم زعما اي حاجة في ايكيا. ما عرفتش تقدروا تاخذوا افكار حتى نتوما، زعما الا كنتو باغيين تبدلوا شي حاجة يا في الدار يا في الكوزينة يا في بيت النعاس يا يعني في living room في الصاله ديالكم. المهم اي حاجة تقدروا تاخذوا افكار. وانا يلاه بديت، يعني ما كنعرفش نصور كلشي وما كنعرفش خصني يلاه بديت كنتعلم شوية بشوية. المهم خليو لي التشجيعات ديالكم وقولوا لي افكار شنو نقدر نصور، شنو نقدر نصور لكم. المهم خليو لي افكاركم في les commentaires وان شاء الله يكون خير. وما نبقاش زعما هكا نعطل الفيديوهات وداك الشيء، حيت ما كنزلش الفيديوهات كل سيمانه ولا كنتعطل بزاف، كل شهرين ولا 3 شهور يلاه كنزل فيديو، حيتاش مازال ما عنديش افكار كيفاش زعما شنو نصور وداك الشيء. كنتمنى تعاونوني في les commentaires ان شاء الله وتقولوا لي شنو نقدر نصور لكم. وفرجه ممتعة. No, she used to be great everything. See that thing, that will fit in like. Let's have a look. Oh, you can't brown one. No browns. هنا البنات كنا وصلنا للخرجه ديال ايكيا. صافي هنايا كاين واحد ال restaurant صغيرة، تقدري تاكلي اللي بغيتي، تقدري تشربي تاكلي شي حاجة. المهم داكشي عندهم خفيف، يعني ماشي ماكله اللي غتاكلي، يعني داكشي خفيف وصافي. المهم انا خديت coffee latte وراجلي خدا black coffee وصافي. وخدينا واحد ال hot dog ديال الخضرة. ومور هاد اللقطة البنات طفالي التليفون، ما كملت لكمش الفيديو. المهم هنايا البنات كنا وصلنا في الخرجه ديال وصلنا للخرجه ديال ايكيا. هنا فين قلت لكم تقدروا يعني تاكلوا في الخرجه، تقدروا تشريو شي حاجة. المهم انا خديت coffee latte وراجلي خدا black coffee، وخدينا واحد ال hot dog وحلال، ماشي غير ديال الخضرة وداك الشيء وصافي. ومن بعد وفي هاد اللقطة البنات كانت طفالي التليفون. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. شكرا على المشاهدة.